السلام عليكم مشاهدي قناتنا الكرام. تغطي المياه أكثر من 70% من كوكب الأرض، فنحن في الواقع نعيش على قطعة أرض صغيرة محاطة بمياه عميقة تخفي الكثير من الأشياء المرعبة. ومع كوننا لم نكتشف إلا 5% فقط من محيطاتنا، تعتبر أعماق المحيطات أماكن غريبة بالنسبة لنا، وكل معلومة جديدة عنها تزيد اهتمامنا بها أكثر وأكثر. فهناك غواصون يغوصون بعيدا في المحيط بدون أي فكرة على الإطلاق عما قد يجدونه هناك، وقد يخرجون باكتشاف غير معتاد وغريب جدا ورائع في نفس الوقت. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أغرب الأشياء التي وجدها الغواصين في أعماق البحار. عثر أحد الغواصين على طائرة غارقة في قاع المحيط أثناء رحلة استكشافية له، فبدلا من أن يجد كنز وجد هذه الطائرة الغارقة. وعندما تفقد الطائرة والدخول إليها وجد بقايا هياكل عظمية لمن سقطت بهم الطائرة في قاع المحيط. عثر هؤلاء الغواصون على أخطر شيء تتوقع أن تجده في قاع المحيط، فقد وجدوا صومعة صواريخ غارقة، ومن المؤكد أن هذه الصومعة كانت تحمل أسلحة وصواريخ كان من الممكن أن تدمر الحياة على وجه الأرض، ولكنها بقيت غارقة هناك بدون أي غرض حقيقي منها. ويقول الغواصون: كنا نعتقد أثناء تفقدها أننا كنا نشاهد فيلم من الرعب. تم اكتشاف ما يسمى آليات أنتي كثيرة بواسطة بعض الغواصين. انتشلت هذه الآلية الغريبة في بداية القرن العشرين من قبل غواصين يونانيين، وهي أشبه ما تكون بكمبيوتر قديم التي يزعم أنها بنيت في القرن الثاني قبل الميلاد، وبعد فقدانها لم يتم صنع آليات تشابهها حتى القرن الخامس عشر. إنها واحدة من أغرب الأشياء وأكثرها إثارة للدهشة التي تم استعادتها من قاع البحر، ويرجع ذلك إلى حقيقة أن الجهاز من المفترض أن يرسم حركات الكواكب والكسوف والخسوف، ومع ذلك يظل الاستخدام أو الوظيفة الفعلية للجهاز غير واضحة. تم ربطه فقط كأول جهاز كمبيوتر بسبب تعقيده في التصميم، وهو حاليا معروض في متحف الآثار الوطني في أثينا. وجد هذا الغواص هذه السيارة الغارقة في قاع المحيط، فتفقدها فوجد بداخلها بعض بقايا الهياكل العظمية. عثر هؤلاء الغواصون على قنبلة متفجرة تحت الماء أثناء رحلة استكشافية لهم في قاع المحيط في جورجيا، وبالفعل تم اصطحاب القنبلة معهم على الشاطئ، وتم الاتصال بالسلطات هناك لتتولى الأمر. وجد بعض الغواصون سفينة مليئة بالعملات الذهبية والفضية في قاع بحر البلطيق، ولكن بالإضافة إلى المجوهرات توجد جثث أكثر من 800 بحار داخل السفينة، لذا لم يستطيعوا الاستحواذ على الكنز الموجود بها. وكانت قد غرقت هذه السفينة الخشبية نتيجة انفجار المدافع على ظهر السفينة عام 1564، لكنها كانت لا تزال في حالة جيدة في قاع المحيط. وجد هؤلاء الغواصون هذه المقبرة العسكرية تحت الماء، فقد تم دفن حوالي 50 سفينة مع بقايا طائرات مختلفة في هذا الموقع، وكان كل ذلك الحطام نتيجة معركة كبيرة خلال الحرب العالمية الثانية، حيث استخدمت القوات اليابانية البحيرة كقاعدة بحرية. وأثناء الحرب العالمية الثانية وجهت لها الولايات المتحدة ضربة مدمرة أدت إلى مقتل أكثر من 1000 شخص، ودمرت 13 سفينة حربية و32 سفينة تجارية، وإسقاط 270 طائرة. فيبدو أن هذا الموقع بالبحيرة مليء بالاكتشافات. وجد هؤلاء الغواصون على عمق 40 مترا في بحيرة في الصين هذه المدينة الغارقة. يبلغ عمر هذه المدينة حوالي 1400 عام، فتحتوي الجدران على الكثير من النقوش الرائعة للغاية. حتى منتصف القرن العشرون كانت هذه المدينة تقع على السطح، لكن في عام 1959 قررت السلطات إغراقها لبناء محطة كهرباء جديدة. وبعد مرور هذه السنوات العديدة لا تزال المدينة تحت الماء قائمة.
في عام 2001 قام العلماء عن طريق الخطأ باكتشاف مدينة ضخمة تحت الماء في خليج كامباهات في الهند على عمق 120 قدما. وبالإضافة إلى المباني الحجرية وجد الغواصون أدوات فخارية وبقايا بشرية محفوظة بعناية. وبعد دراسة العمر الكربوني لتلك البقايا اقترح أنه يقدر بما يقارب 9500 عام، وهو تقريبا الوقت الذي ذابت فيه القمم الجليدية في العصر الجليدي الأخير. إذا كان هذا التقدير صحيحا فإن هذه المدينة المعروفة باسم مجمع خليج كامباهات الحضاري هي أكبر ب5000 عام من حضارات ما بين النهرين التي تعرف الآن بأنها أقدم حضارات العالم. لا تملك المياه المحيطة بجزيرة يوناغوني الموجودة في اليابان عددا كبيرا من أسماك القرش ذات رأس المطرقة فحسب، بل فيها أيضا واحد من أكبر أسرار المحيط في العالم بأسره، تشكيلة الصخور المعروفة باسم صرح يوناغوني، التي هي مجموعة من الهياكل الصخرية الغريبة التي تبدو كمجموعة أبنية صممها شخص مجنون. وهناك العديد من الغرائب الهندسية، حيث تتواجد في الصرح زوايا درجتها 90 درجة وأعمدة مستقيمة وصخور موجودة على منصة، وتشكيل الصخور تبدو كوجه بشري. ينقسم العلماء إلى فريقين حول هذا الموضوع، حيث يقول البعض أن الصرح من صنع الإنسان، ويقول الفريق الآخر أنه نتيجة طبيعية للزلازل والتيارات البحرية القوية. هذا الطريق القديم تم اكتشافه لأول مرة في قاع المحيط في عام 1968 ميلادية بالقرب من جزر البهاما، وما يميزه أن ملامحه ما زالت واضحة إلا أنه أقدم من 3500 سنة. يتكون الطريق من ما يقارب 800 متر من مكعبات مستطيلة مرصوفة من أحجار كلسية، ومع أن التفسير الأقرب إلى العقل هو أن يكون المعلم من صنع الإنسان، فيظن العلماء أنه كان نتاج الحركات الجيولوجية الطبيعية. يعتبر اكتشاف مدينة هيراكليون الضائعة واحدة من أعظم اكتشافات ما تحت البحار في التاريخ. فبعد 4 سنوات من البحث وجد فريق من علماء الآثار مدينة كاملة غارقة 9 أمتار تحت مياه خليج أبو قير في مصر منذ حوالي 1200 عام، وكانت المدينة تعرف باسم سوانيس للمصريين القدامى، وسماها الإغريقيون هيراكليون نسبة إلى البطل الميثولوجي هيركل. وجدوا في هذه المدينة عدد كبير من الأدوات التي صنعها الإنسان آنذاك، من مجوهرات توضع على القبور ومراسي للسفن وعملات ذهبية وتماثيل 16 قدما، بالإضافة إلى رفات أكثر من 64 سفينة محمية بالرمال في قاع البحر لعدة قرون، وغيرهما الكثير. ما يجعل المدينة غريبة بالنسبة لشيء موجود في قاع البحر هو أنه حتى يومنا هذا وبعد الكثير من الأبحاث والتكهنات لا يزال العلماء لا يعرفون ما الذي تسبب في سقوط المدينة في الماء. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.